هيا احمد، يا احمد، هادي. روح شيخ، روح روح احمد، روح. مصطفى. السلام عليكم. زين انسان ما شاء الله، بصح لعب واه ال football تاع بكري، تاع التيف، تاع الشباك داير على الصطاد، ماشي زعما تاعنا حنا. واه حنا لعبنا مع فريحه، مع قدوسي، هدفي ميلود بلومي، بصح والله خلطت لها والدي انا. زين زين نعقل عليهم، ضربت البارة ضرباتها دخلت. هذا هو. السلام عليكم. وقاليزا. يعرفها الكبير والصغير، هو السي بلوف احمد اللي ملقب بالاخ مي. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. قمري محمد رضوان، لاعب قديم جمعية وهران وفريق وطني. نشكروا الإذاعة ونشكروا الموعد الرياضي اللي chaque fois راه يحضر في هذه المناسبات. وحنا نشكروا هادو الناس اللي داروا هذا التكريم، هذا الوهبي خونا اللي يعني عن تعريف اللي هداوها اللاعبين هادو، ما نقولوش اسمه، قالوا لك ما تقولوا بصح حنا كلاعبين قدامى في جمعية وهران، كي les anciens تاع مولوديه وهران، واللي الناس فيها لاعبين. فيها لاعبين مولوديه لا، كاين كيما بوكار، كيما بن عبد الله، كيما مشري، كيما سباح بن يعقوب، كيما حمليلي، كيما فاضل، كيما الغماري، اسماوات كثيرا. وحافظ التصوت اللي راه هنا présent، اللي كان في فرنسا وجا عاود وراه هنا عاودنا، اللي قالنا نجي نحضر لهذا، même الخضر الله غالب راه في فرنسا، كان نجي mais كنا نجمو كنا نديروا فوت حاجة خير من هذا. وان شاء الله نشكروا الناس هذو اللي ساهموا، اللي حضروا، même اصحاب العنصر ثاني اللي راهم هنا مسؤولين ولا اللي راهم حاضرين، même حبه تاع وهبي اللي جا، les amis تاعو حاضرين هنا. حنا ça nous fait plaisir، c'est pas la première fois، c'est la troisième fois ولا quatrième fois نحضروا هذه المناسبات للوهبي خونا. نطلبوا له الشفاء، نطلبوا الشفاء لموسى خونا اللي راه مريض، اللي بالقدروسي، اللي سعيد امتير. la liste est longue. la liste est longue. وكيما كاع اللاعبين مشي كرة القدم، في كاع les disciplines، حنا نتمنوا لهم الخير والله يشافيهم تسمى هاد والله يحفظنا. المبادرات مليح تلم الشمل هذا. bien sûr ماشي ما يكون واحد عادي خوه، بصح يحضر. يحضر. يحضر و normalement c'est ça. كاين اللي ما تشافوش. crédibilité، وكاين اللي ما شفناهمش كيما ça fait des années des années. احنا ماذا بينا تتكرر هذه المناسبات، حاجة تاع خيره ان شاء الله. bon، بسم الله الرحمن الرحيم. سباه بن يعقوب، لاعب فريق مولودية وهران، ورانا في التدريب. نظن باللي اليوم مبادرة اللي داروها الشيخ وهبي، نظن المبادرة كانت من اللاعبين القدماء تاع مولودية وهران وجمعية وهران. نظن باللي هذا الانسان يستاهل، الانسان خلوق وربى اجيال وانسان اللي عطى الكثير كما يقولوا le sport algérien، ربى الاجيال. ونظن هنا في العنصر انسان محبوب وتقدرت عليه، وين كانت هذيك l'accident اللي صراته كانت خطيرة. نظن الحمد لله وشفنا les débuts ودروك الحمد لله، ونشكروا اللي قاموا بهذه المبادرة وعلى راسهم عبد القاهر حمليلي ورشيد شيكاكو وجماعه تاع المولوديه ولازم اللي قاموا بهذه المبادرة، ويستاهل اكثر. وان شاء الله نتمنوا له كما يقول لك الصحة جيدة ان شاء الله، وكما يقول لك الله يحفظه ويحفظ وليداته ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله الخير. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم كنا هنا مجموعين كل من قدماء اللاعبين تحت راية جمعية زبانة، وقدماء لاعبين كذلك بلدية العنصر وجمعية أوفياء جمعية وهران وجمع غافر من المناصرين ومن أحباب شيخنا وهبي بالحاجين اللي جاو. كلهم ولبوا النداء باش يحضروا match gala من اجل خونا وهبي اللي كان مريض طيلة عام هو يعاني بعد الحادث المرور اللي تعرض ليه وبعد بتر الرجل تاعه. شيخنا وهبي يستاهل كل خير، محبوب كل الناس، يعني انسان رياضي باتم معنى الكلمه، خرج ابطال كما يقول لك اولمبيين، وحتى هو بطل وعلى مرتين نال لقب كما يقول لك في بلجيكا وربى اجيال ويستاهل كل خير، يعني وصديق الحميم تاع جون كلود فون دام، يعني شخصية رياضية معروفه، متواضع، متخلق، الناس قاع تحبه. هذه هي، احنا دائما نقولوا الرياضة تربيه واخلاق، والنموذج شيخنا وهبي. وانتم كذلك صحافه، شكرا لتلبية الدعوة يعني وبارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. بالحجين وهاب dit وهبي. Tout le monde m'appelle وهبي، c'est plus facile pour eux. أنا اليوم فخور باسمي كرياضي، كمحب للرياضة بصفة عامة، ولكن نشكر بزاف هذا الملاعبية القدامى تاع لازم وتاع مولودية وهران اللي تفكروني وكرموني بهذا الإكرام كبير في ال village ديالي، dans mon petit village El Ansar. Je suis très content aujourd'hui et j'espère que je souhaite le bonheur à toutes les gens qui sont participés aujourd'hui avec nous là et les gens qui ont assisté avec nous. هي اليوم كي شفت هاد كاين اللي ما شفتهمش ça fait des années، surtout اليوم. كاين واحد النجوم اللي ما شفت. سبب باش لميت. زمان باش لميتهم. ها الرياضة هي اللي لمتنا، ماشي انا، هذا من عند رب. تاعك ثاني. واه، ها الرياضة هي اللي لمتنا، ولكن انا محبوب عند هذا اللاعبيه كره القدم اللي تفكروني، كما النجوم بزاف اللي ما شفتهمش اليوم، كما بن عبد الله ال gardien، كما مشري et cetera. J'ai pas envie de citer tous les noms. زادوني في العمر، زادوني في العمر تاعي. وانتم القناة تاعكم نشكرها بزاف اللي راهي تلبي فيها الدعوه، وكل مرة راهي مور الرياضيين القدامى ومر المرضى ثاني كاين، راكم تروحوا تشوفوهم. ندعي الله عز وجل الله يحفظكم ويستركم انتم ثاني كاين.